إرهاب الأهلي ضد أي لاعب يرفض الأهلي أو كان في الأهلي ومشي، وخصوصا بيلعب في نادي منافس للأهلي في الدوري يعني في مصر. رمضان صبحي. واحدة يقول لي طبعا اوعى تقول لي مثلا ان عقوبات رمضان صبحي في المحكمة او في الفيفا لها علاقة بالاهلي. دي حاجات ملهاش علاقة بالاهلي. والاهلي يعني مش هو اللي سأل الفيفا تعمل له المشاكل دي يعني. طيب خليك فكر كده جزء من الثانية وشوف حاليا مثلا مصطفى محمد رفض الاهلي وكل الاهلاويه عارفين، ورفض الاهلي كذا مره والاهلي ما قدرش يتعاقد معاه. الحرب اشتغلت ضد مصطفى محمد يقودها حسام حسن، والتصريحات ما ينفعش مدرب للمنتخب يقولها على لاعب في المنتخب ان ربعه محترف والكلام ده كله. هو اصلا حسام يعني ربع مدرب. معروف مصطفى محمد انه رفض الاهلي، فلازم يبقى في حرب ضده يقودها الاهلي وبالنيابه عنه الاعلام، المدرب، الصحفيين، اللجان جيم جيم. طيب ده مصطفى محمد. نرجع لقصتنا الاساسيه رمضان صبحي. رمضان صبحي معروف انه خلع من الاهلي هو وشريف اكرامي، وطبعا يعني اللعيبه اللي احنا عارفينهم راحوا البيراميدز. رمضان صبحي اكتر حد طلع من الاهلي ووجع الاهلي جدا هو وعبد الله السعيد. تمام. ولما طلع رمضان وبعد كده اشتغلت التصريحات وانه عمره ما هيرجع للاهلي، وان الاهلي ده يعني نادي شمال الشمال، فطبعا الاهلي لازم يقود حرب ضد رمضان. لو رمضان صبحي بيلعب في الاهلي حاليا ما كانش فيه مشكله هتحصل لرمضان، سواء محكمة قصة غش ومش غش وتزوير إجابات والكلام ده كله والشناوي بلغ عنه. ما هي حرب اهي، ما هو في واحد في النص اهو أهلاوي، الشناوي حارس الأهلي. يعني تدمير لرمضان سواء في المحكمة، دي قصة ما كانتش حد هيتكلم أصلا فيها ولا هيعملوا مشكلة لرمضان أصلا لو رمضان لسه بيلعب في الأهلي. زائد نرجع برضو لمشكلة الفيفا والمنشطات والكلام ده. كل واحد يقول لي طب دي مشكله ايه علاقه الاهلي بيها ومن 4 سنين؟ طب ممكن اسالك سؤال بسيط خالص، مين اللي مأجل سحب الدوري من الاهلي واعطائه لبيراميدز اللي له الاحقيه في الدوري اللي فات لغايه الان؟ مين مأجل الموضوع ده؟ هتقول لي الفيفا لما بيروح لها مشكله زي كده في ثانيه الا ثانيه بتخلص فيها. القصة دي في عندك هنا بريدة ممثل الأهلي في الفيفا بيأجل كل القضايا والمشاكل اللي منها ممكن تضايق الأهلي وتتعب الأهلي وتدمر الأهلي. زائد سهل جدا إن واحد زي ده يحرك قضايا أو يحرك أشياء ضد لعيبة غير مرضى عنهم في الأهلي، او يعني في الاهلي كده بيقود ضدهم حمله رد شرف بقى، حمله تدمير، حمله ايا كانت نوع الحمله. وهنا بريده في الفيفا هو اللي مأجل الدوري لغايه الان ما ينسحبش من الاهلي، وهو اللي يقدر يحرك اي شيء ضد رمضان صبحي اللي هو رفض الاهلي وما بيحبش الاهلي والاهلي بيكرهه وعايز يدمره عشان يقول له ان انت يا رمضان بعدت عن الاهلي فتوقفت من الكوره نهائيا. شاب زي كده يستفيد منه المنتخب ويبقى لاعب كبير في المنتخب عشان بس رفض الاهلي يتدمر. مصطفى محمد الاناكوندا اللي بيلعب في الدوري الفرنسي يقودوا ضده حمله علشان يدمروه، لاعب يستفيد منه المنتخب. اهم شيء مصلحه الاهلي مش مصلحه المنتخب. وحتى مدرب المنتخب نفسه تصريحه ضد مصطفى مش عشان المنتخب، لا علشان الاهلي، لان الاهلي ناقم على مصطفى محمد، الاهلي ناقم على رمضان صبحي، الاهلي كان ناقم على زيزو قبل ما ياخده، الاهلي كان ناقم على رمضان، على امام عاشور. اي لاعب نقم عليه الاهلي وبيكرهه لازم يتم تدميره.
الا اذا لو راح الاهلي اتعمل منه اسطوره، وادينا شايفين اللي بيحصل مع زيزو وامام وغيرهم طول التاريخ كده. اللاعب اللي بيرفض الاهلي لو كان لاعب حلو وبيلعب في اي نادي في مصر ورفض الاهلي بيتم شن حملات كبيره ضده لتدميره، وعليه المنتخب بيخسر اللاعب ده. بدل ما الاهلي يسيبه يلعب براحته، لا ده يدمروه. ومش مهم المنتخب يستفيد من اللعيبه دي. ولسه الرئيس بيسال ليه ما يكونش عندنا 15,000 لاعب زي محمد صلاح. محمد صلاح لولا خلع قبل ما الاهلي يحطه في دماغه كان زمانه دلوقتي متدمر حرفيا. ده اذا ما كانش اساسا بيقودوا ضده حملات وتشويه وبيستنوا له على السقطه واللقطه علشان يدمروه حرفيا. بس لولا ان هو نجم ساطع ودايس وعالمي فقدر يعدي. لكن لو فضل في الدوري المصري ورفض الاهلي هيتم تدميره حرفيا. لو ما كانش قوي هيتم تدميره حرفيا. ده زيزو اللي ما كناش نتخيل ابدا انه ممكن يرضى انه يروح الاهلي بسبب الضغوط عليه على طول على طول على طول. حتى الحكام زيزو لما كان بيلعب ما كانوش بيدوا له فاولات خالص ولا كانوا بيحسبوا له اي حاجه، اللي هو في حرب ضده من جميع النواحي. يعني انا احيانا كده بلتمس عذر مع انه يعني في خيانه في القصه، وانا من ضمن اللي هم يعني كنت حمله كبيره ضد زيزو، لكن عارف ان الاهلي بيقود اساليب يعني قذره في التشويه وفي المؤامرات وفي الاعلام والصحفيين والتدمير والحالات النفسيه. حتى داخل الملعب ممكن الحكم ما يحمكش ويسيب اللعيبه تخبطك وما يحسبلكش حتى فاولات ويحسب لك قرارات عكسيه ضد اللاعب ده معين، لان الحمله كلها لازم تبقى كلها شغاله على بعض عشان الضغط الكبير. يا اما اللاعب يستسلم ويوافق يروح الاهلي، يا اما يسيب مثلا نادي الزمالك ده او يروح يحترف في اي حته بره ويبعد عن مصر خالص وما يبقاش منافس للاهلي. هي دي الكره المصريه، وده ملخص الكره المصريه في قصه رمضان. وعندك زيزو وعندك امام عاشور وحتى عبد الله السعيد اللي كان يعني المفروض ان هو يعني لاعب كل الناس عارفاه، مجرد ما ساب الاهلي اتعمل ضده حملات رهيبه. شيكابالا شوف اتعمل فيه ايه، كل مباراه يلعبها وكل يوم يكون فيه الجمهور الاهلاوي في المدرج لازم حملات ضده، والصحفيين والاعلاميين والقنوات والاعلام. كل ده يعني اللي بيحصل ده سببه فشل في الرياضه المصريه اللي بتاخد صفر في كل البطولات الرسميه، صفر كبير، وفي كاس العالم فضايح كبيره. كل ده عشان خاطر الاهلي اللي ممكن يوصل لكاس العالم بتاعه اللي بيوصل له كل شويه ده وبيطلع حصاله الحصاله. ايه اللي استفادته مصر؟ فين اللعيبه الحلوه؟ لو في لعيبه حلوه ما خدهاش الاهلي هتتدمر حرفيا زي رمضان وزي امثله كتيره تم تدميرها لانهم رفضوا الاهلي. يعني استقيموا يرحمكم الله. سلام.